والله مريضه انا ما اقدر. وعندنا عائلة وظاله بالشغل، وعندنا جهال وظاله بالشغل، ولكم الله اكبر. اي والله الله اكبر. والله العظيم الله اكبر عليهم. والله العظيم شوف الخيسه وشوف الوسط، وكاتبنا الحرب، خال العباس شين كوات. العباس شين كوات. هاي ما يحتاج تحلفين مبين. يما الله اكبر ليش هيك؟ البشر ما عنده رحمه، ما عنده شيء. خلونا قاعدين من مساعه، يعني شنو؟ هسه انت بهذا حالك وقابله. بهذا حالي وقابله، واقول نعم الله عليهم. ونعم الله عليهم علي من؟ نعم الله عليك، نعم الله عليك، نعم الله على هاي الناس. لان هاي الناس هي اللي بنت وهي اللي سوت المنطقة. شو اسوي؟ كان من ضيمي، من ما الي احد. هذا انا متنقه والله ما اقدر. والله مبين عليك. والله مريضه ما اقدر. بس البشر يرحم شوية. اي رحمه. يرحم هاي الرحمة، هاي الرحمة احنا نريدها. لا لا. اي والله العظيم. ما ادري هسه احنا هاي الرحمة لغت من العراق. ليش؟ ماني تعبان. لكم الله اكبر، عايل وضاله. كون اليوم ترحمونا برويتي بعويشه بميه، اقول له رحمونا اجعدونا وخلونا جويعدين، تعطونا قويعات، ترحمونا برويت بعد. ما يصير هيك. تعال قربك وانت جاحد، ليش؟ يعني الرحمة انشالت؟ الرحمة انشالت؟ ليش؟ هم احنا هالكم.